السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم ديما في القناة ديالكم شكيب CR. وبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وتنسلم على اي واحد ماشي اللي متبعني ولا اللي ان شاء الله حتى اللي ما متبعنيش تنتمنى انه يتبعني. وهذا اليوم ان شاء الله تنتمنى انه تكونوا بصحة جيدة بعدا، لا نتوما ولا وليداتكم وعائلاتكم. اليوم قفز تهم بزاف ديال الناس وتصنتوا ليا مزيان. هذا القفص اللي كاين هنايا ساهل ديال مالاكا، تيتسمى العبار ديال مالاكا. اي كل تيصوبو بالشكل اللي بغا. اما العبار ديال مالاكا هو تيدخل في هاد الشكل كي راه هاد المالا هادي ديال هذا هو اصغر عبار ديال مالاكا. الناس يمشيو تيشريو قفوزه ديال، انا ماشي غادي نخيب قفوزه اللي تيشريو، شغلهم هذاك، تيبغيو واحد النوع ديال القفوزه تيجيو من اوروبا، بلاستيك والسلك تيتصدى الى اخره، وفيه ميليم وما فيه لا سرير تيخرج ولا هادي ولا هاديك، بزاف ديال الحوايج. ملي غتشوفوا هاد القفص تنتمنى انكم تغيروا رايكم. المهم هذا مصوب بالفانكي وبسلك عادي ديال هذا galvanisé ديال مصر، تا هو تيطول المدة ديالو، ولكن ماشي بحال ال inox. inox عنده ثمن وهذا عنده ثمن. المهم هو انكم تشوفوا بعدا وتحكموا عليه. ساهل، راه بزاف اللي مصوبوا كله بطريقته، راه ماشي انا بوحدي اللي تنصوبو، كله تيصوبوا بطريقته. هانتوما ساهل، هذا مصوب بالفانكي وبالسلك galvanisé. كاين اللي تيبغيه حتى بالبلاستيك تيتقام شوية رخص شوية، اما الفانكي هو يعني الناس تيمشيو حتى لبرشلون ومالاكا باش يشريو القفز ديال الفانكي وهو inox. كاين ال inox هنا اللي ما تيتصداش، اللي بغاة بال inox مرحبا. هذا مصوب بال galvanisé، السيد اللي بغاة غير بال galvanisé، يمكن له يتصوب بال plexiglas، بالبلاستيك فوركس، ال plexiglas. المعلفه يمكن لك تخرج من الخلف ومن لهنا بجوج، او غير من القدام. ها هي فيها حتى هي ال plexiglas والبلاستيك، مولاها ودادي محترمين le choix ديالو، الحب ديالو للفريق، صوبنا ليه اللون اللي تيعشق. مرحبا، انا معاكم كاملين، واخا كنت ديال الجيش اللي كاين نصوب ليه ديالو. هنا فيه جوج ديال العويدات، درت ليه البيض والحمر، واحد cadeau من عندي وواحد ديال القفص، محسوب على القفص. عنده ملي تيتعلق bien sûr. هادو العبار ديال مالاكا بلا ما يتعلقوا من هنا، وحده كافيه. عنده ال coulisse ديال ها الباب بعدا، عاد نتكلموا على ال coulisse. الباب ها هو. عنده هنايا قفيل، هذه الطريقة ديال الصنع ديالي هنايا، السرير تيخرج، وهذه ديال حاشاكم ديال الفضلات، ها هي غارقة بواحد سنتيم حتى هي، وها هو من التحت، ها عنده الرجيلات بيضين، صغيور ومحدق. وكاين حتى الفورمة الكبيرة ال moyenne ديالها ديال 28 سنتيم السطيله، حيت السطيله من 25 تتمشي حتى 28، ومن اكثر من 28 تيخدم الميستو او السطيله بحال بحال. كاين اللي تيدير السطيله الا كانت ودانية وقديمة قد هكا تتكون هكا 32 بحال هكا، والاخر بحال هكا 28. 4 ديال الحفاري ديال السطيله، ماشي ديال الكناري، هادو ديال السطيله خاصين للسطيله، حيت كاين اللي موسع قد الدرهم تتكون ديال الكناري ولا الميستو ولا شي حاجة طاير شوية كبيرة. هانتوما التاج فيها الدورة هذه بيضاء، على حسب التاج، كاين اللي تيكون شوية كبير تجي 3 ديال الدورات بيضين بحال هكا، جوج صغار وحده الوسط كبيرة. هذا موديل بحال هكا وصافي. مولاه بغاة بهاد العبار وهذا على حسب هاد ال pochette. شي بحال دابا شي واحد يعطيني pochette هادي ديال مولاها، هاي ديال مولاها، هادي زوينه، هادي vraie. شي واحد يعطيني شي pochette يقول لي دير لي نفس العبار ديال هذيك ال pochette، نصوب ليه نفس العبار. وتنتمنى انه يعجبكم وتغيروا رايكم من باش تامنوا بالخدمة ديال المغاربة ديالنا. راه بزاف المغاربة راه الاكثرية تيصاوبوا بحال هادو، كلهم تيصاوب الموديل ديالو، تبارك الله عليهم والله يكمل بخير. ومزيان روح المنافسة شريفه تكون مزيانه بحال هكذا. الله يسهل عليكم وشكرا.